اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده جايبين مع بعض الليمون كده عشان نخلله. بصوا، دول 2 كيلو ليمون. تمام، انا بنقيه كبير كده، وحاولوا تنقوا قشرته خشنه يعني ما تكونش ناعمه. اهو انا هولع عليه كده، هنسلقه مع بعض. اهو انا هنا ولعت عليه البوتاجاز زي ما انتم شايفين كده. ده بتعملوه مجرد 5 ايام وبنرجع، يعني عدى عليه 5 ايام بالظبط وبناكل منه. هنسلقه بقى وارجع اوريهولكوا تاني بعد ما يستوي. اهو بصوا هنا خلاص استوى اهو. بصوا، بيبقى حلو وسريع كمان وطعمه بيبقى لذيذ قوي. اهو بصوا كده هو استوى اهو، زي ما انتم شايفين. بصوا بوريكم، تدوسوا عليه كده تحسوا ان هو طري، بس خدوا بالكم لا يتهري منكم. احنا مش عايزينه مهري قوي، يعني احنا عايزينه مستوي وفي نفس الوقت يعني ولا مستوي قوي قوي ولا ني. يعني حاولوا تظبطوا السوا بتاعه. تمام، هنا خلاص انا هو استوى. تمام، اغير له الميه بقى. هنا بعد ما عدى عليه ليله كامله، يعني انا كنت عاملاه بالليل لتاني يوم بالليل. تمام، طول ما انا داخله خارجه الميه المطبخ بغير له الميه بتاعته. تمام، بدلق الميه واحط ميه، بدلق الميه واحط ميه، بتاع حوالي 5 6 مرات اغير له الميه. تمام، يعني يوم ليله كامله لغايه تاني يوم بالليل بغير له الميه. تمام، 5 أو 6 مرات مش اقل من كده عشان ميبقاش فيه مرار. تمام، هنا بقى نعمله مع بعض. ده فلفل رومي احمر او فلفل الوان، يعني الموجود عندكم ممكن تعملوا بيه. ده ربع كيلو من الفلفل. تمام، هقطعه كده في الكبة. اهم حاجة يا جماعة لازم تغيروا له المية عشان خاطر ما يبقاش فيه اي مرارة، ويعني يتخلل معاكم بسرعة. اما بتغيروا له المية كده مرارته بتروح بسرعة، ومفيش 5 ايام او 4 ايام وبتاكلوا منه بيبقى جميل. اهو انا هنا حطيت الفلفل كده في الكبة. هحط كمان الملح. تمام، هحط 3 معالق من الملح. اهو زي ما انتم شايفين كده. معلش بقى على صوتي مغلق شويه عشان تعبانه. اهو هنا حطيت 3 معالق كده زي ما انتم شايفين. اهو هطحنه اهو بنفس الطريقه كده. بصوا اهو بعمل زي هريسة الشطه كده. تمام، انا بحط اوقات كتير بعمله بالفلفل بس انا كان عندي اللي هو العصفر وحبه البركه ده، بس انا كان عندي حبه البركه بس ما كانش عندي عصفر. تمام، هنا هجيب بتاع حوالي نص ازازة مية من اللي هي الريتل دي، احط نصها. بصوا كمية المية اهي. تمام، مش كتير، ما تكتروش المية عشان ما ترجعوش ترموها يعني. اهو بصوا، واقلبه كده. دوب الملح كله في المية كده زي ما انتم شايفين. وهجيب الليمون بقى. هنا انا مغيره له المية بتاع حوالي 6 أو 5، بتاع ده 5 مرات أو 6 مرات يمكن أكتر كمان. تمام، مش أقل من كده. هجيب بقى طبق عشان خاطر أفتحه. انا مش هحشيه يعني مش هحشيه من قلبه من جوه. انا هنزل عليه الخليط كده وهو كله هيشرب منه. بصوا، شقة واحدة بس كده، مش اكتر من كده. برضه نفس كله هخلص الكمية كلها بنفس الطريقة كده زي ما انتم شايفين، شقة واحدة اهو. دي بصوا اللي هتلاقوها مفتوحة معاكم، يعني طبعا من السوا في ليمون بيفتح ما تشقوهوش. بص اهي لقيتها مفتوحة ما شقتهاش اهو. شقة واحدة بس كده. هخلص الكمية كلها بقى وارجع اوريها لكم. هنا خلاص خلصت الكمية كلها، دول 2 كيلو زي ما قلت لكم. دي علبة عندي بتاع الجبنة. تمام، انا هخلله فيها. بصوا على قدها بالظبط. تمام، هجيب بقى الخليط ده
انا زي ما قلت لكم انا عندي عصفر، بتاع ده قصدي، حبة البركة. تمام. ما عنديش عصفر، ممكن تستغنوا عن حبة البركة والعصفر وهو الفلفل بس. تمام، بس انا كان عندي يعني. هو بالفلفل بس صراحة برضو بيبقى نفس الطعم يعني. اهو بصوا، انا كان عندي حبة البركة فقلت ان انا احطها كده. اسرع نمو ممكن تعملوه رمضان، يعني هو سهل وسريع. ممكن تعملوه قبل رمضان بكام يوم وفي رمضان تاكلوا منه بإذن الله. رمضان كريم عليكم يا رب. اهو بصوا، لقيته عايز حبة مية كمان. تمام، فهحط له برضو. هو مش عايز كتير، بصوا انتوا يعني هو بق مية بس كده. اهو انا انا مش هخلي المية كتيرة. انا مش بحب المية تبقى يعني ايه، تبقى فوقيه. لا، انا عايزة المية تبقى عليه كده بالظبط. اهو بصوا، انا كده بدوبه عشان المية اللي حطيتها طبعا من غير ملح، فاما بقلبه كده بيظبط ملحه. تمام، يعني بياخد الحدوقية كلها من بعضها. اهو بصوا، بحاول ان انا اغطسه كده بالراحة، وبرضه هدوق الملح. تمام، عشان خاطر ملح مظبوط وما خدش اي ملح تاني، هم 3 معالق بس على 2 كيلو. يا رب يكون عجبكم. بصوا بقى، هنا بنجيب كده زيت، رشة بسيطة من الزيت، يعني حوالي معلقتين زيت او 3 معالق زيت كده على الوش، عشان يدوله اللمعة اللي بنلاقيها في الليمون المخلل دي. اهو، وكده بنكون عملنا احلى ليمون مخلل لرمضان. يا رب تكون عجبكم طريقتي. لو عجبكم طريقتي ما تنسونيش في اللايك والشير وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. واستنوني في فيديو جديد وافكار جديدة لرمضان. كل سنة وانتم طيبين. اهو، اهم حاجة تقفلوا زي ما صحيح، ما زي ما اوريكم كده، لازم تقفلوا الغطا كويس، يعني ما تكونش داخله اي هوا. اقفلوا الغطا كويس واستنوني في فيديو جديد. باي باي.